فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد क्या कहने अल्लाह अकबर قال إني عبد الله
अल्लाह माशाअल्लाह क्या कहना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه अल्लाह माशाअल्लाह क्या कहने कर सा अल्लाह सलामत रखे सुभान अल्लाह زوجك الله ثانية وثالثة سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह والقمر إذا تلاها अल्लाह والنهار إذا جلاها माशाअल्लाह والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها सुभान अल्लाह क्या कहने कर सा